وسعنا أن نعيش أكثر أحلامنا جموحا وأعظم نجاحاتنا المتخيلة إذا توقفنا ببساطة عن التشكيك الذي يجعلنا عالقين في قدراتنا المتواضعة حاليا. ملخص كتاب حكمة الفائزين، عقلية المليونير، تأليف جيم ستوفال، بصوت علي شاهين. بداية، فلتمعن التفكير في العبرة من الرواية التي سأسردها عليك، إذ يحكى أنه كانت هناك قبيلتان متحاربتان في الأنديز، إحداهما تسكن قمة الجبل والأخرى تسكن السهول. وذات يوم قام أهل الجبل بمهاجمة أهل السهول واختطفوا واحدا من أطفالهم. انطلق 3 أبطال ليعيدوا الطفل إلى القبيلة، وبحكم عدم اعتيادهم على تسلق الجبل استسلموا بعد عدة محاولات. وحين هموا بالرجوع وجدوا امرأة تنزل الجبل والطفل على ظهرها، فسألوها: كيف تسلقت الجبل الذي عجزنا عنه؟ فقالت: إنه لم يكن طفلك. هل وصلتك رسالتي؟ تذكر أن نجاحك هو طفلك أنت، ولا أحد سيبذل جهدا إضافيا لحمايته من أجلك. ومن يدري، لربما تكون قراءتك لما يأتي خطوتك الأولى على طريق النجاح. الفصل الأول. يتلخص سر السعادة في شيء تفعله، وشخص تحبه، وأمر تتطلع إليه. إن لكل منا لافتة نجاح خاصة في داخله، نؤمن بها حين نكون صغارا، إذ نرى بأننا أكفاء وقادرون ومستحقون. ولكن مع الوقت يبدأ الناس بتشويه هذه اللوحة التي في داخلنا، حتى نصل إلى مرحلة لا نقبل فيها المديح، ونظن أننا أقل مما يقال عنا. لهذا ابذل جهدك في الحفاظ على لافتة النجاح الخاصة بك من عبث العابثين، وتذكر أن مصيرك مرتبط باختياراتك، فما اخترته البارحة هو السبب في وجودك هنا اليوم. ولهذا السبب أيضا تأكد أنك تختار ما تريده أنت فعلا، لا ما يريده الأشخاص المحيطون بك. وأنت تشتري ما تحتاجه فعلا، لا ما يدفعك المسوق إلى شرائه. فهذه كلها عادات، إن بنيتها أصبحت حياتك كلها. وتذكر دائما أن الحياة ليست ما يحدث لنا، بل هي الطريقة التي ننظر بها لما يحدث لنا. وفي سياق الحديث عن ذلك، يتساءل الناس دائما عن تعريف السعادة والطريق نحوها، وفيما يأتي تعريفي الخاص، إذ أعتقد أن السعادة تتمحور حول 3 أشياء، وهي: شيء نفعله لنملأ به أيامنا ووقتنا الثمين، وشخص نحبه ونقدم له الاهتمام، وأخيرا شيء نتطلع إليه. ومن الممكن أن يكون هذا هو المستقبل الأفضل الذي لم يأتي بعد. وبهذا الثلاثي الذي لا ينفصل تتحقق السعادة التي نريدها خلال رحلة الحياة. هذه الرحلة التي ستكون أكثر إمتاعا حين تنظر إليها بعين الفضول وتفكر خارج الصندوق. فالروتين حين يمتد إلى فترات طويلة من الممكن أن يصبح ثقيلا ومتعبا. وازن بين الروتين الجيد لإنجاز المهام والتغيير الضروري لتحسين المزاج، بين الفينة والأخرى. ولا تنسى أن توازن أيضا بين سعيك وراء النجاح وسلامك الداخلي، كي تكون معادلتك متكاملة. تساءل عن موقع التوازن دائما في كل ما تقوم به، فإجابة هذا السؤال ستخبرك الكثير عما عليك فعله. هل تشعر بأنك تحقق توازنا في جوانب حياتك المختلفة؟ ومن ثم انتقل إلى مساءلة ذاتك عن عاداتك والتي تؤثر على جودة حياتك. فماذا ستكون إجابتك حينها؟ الفصل الثاني. تقدير النعم والامتنان من أهم العادات التي تؤثر ممارستها على جودة الحياة. إن كنت تتطلع نحو العيش في مستقبل أفضل، تخلى عن أحمال الماضي الثقيلة كخطوة أولى. ابدأ في عيش اللحظة الحالية
ومراقبة أفكارك وإيقافها فور الشعور بأنك تنزلق إلى التفكير في ماض انتهى أو مستقبل غير مضمون. قدر النعم التي لديك الآن كنعمة المنحة في المحنة التي تجعلك ترى النور في المشكلات، ونعمة الأيام العادية التي تمر دون إنجاز واضح كبير، لكنها تساهم في بناء الحلم الأكبر بخطوات صغيرة. وأخيرا، نعمة امتلاك الأحلام التي تبقيك تواقا ومتطلعا للقادم بكل أمل، وذلك بتعطيل التشكيك في أنفسنا وقدراتنا على النجاح والإنجاز. ونبدأ بالامتنان لكل ما نملكه. في الحقيقة إن العلاقات الداعمة من العوامل التي تساعدنا على ذلك، والتي سأقترح عليك الآن عدة طرق لإحيائها والحفاظ عليها. أولى هذه الطرق أن تفهم معنى وجودك في العالم وتأثير سلوكك وكلامك على كل من حولك، ثم أن تستخدم هذا الفهم لترك الأثر الطيب وتغيير العالم من حولك ولو بشكل بسيط. فهذه الصغائر تتكاثر لتصنع التغيير الكبير. تذكر أنك حين تقدم الخير ستتلقى الخير في المقابل. فكر في الأشخاص المهمين بالنسبة لك واسأل نفسك: هل ستمنح يوما من حياتك من أجل جنازة أحدهم إذا توفي؟ إن كانت الإجابة نعم، فعليك أن تخصص ساعة من وقتك الآن لتعبر لهم عن حبك وامتنانك ما داموا أحياء. تعلم كيف تمارس التسامح وكيف تبني الجسور مع الآخرين بدلا من الحواجز، فالجسور تعني الثقة، والناس يميلون إلى تحقيق الخير إن تم توقعه منهم غالبا. ضع نفسك في مكان الشخص الذي تحدثه. هل ستفضل الثقة أم التهديد؟ تذكر أن الامتنان وتقدير النعم من أهم الأشياء التي تساعدك على العيش بسلام، كتقدير نعمة العطاء، إذ إنها تفيد المانح والممنوح على حد سواء. فشعور الرضا الذي يشعر به المعطي لا يقدر بثمن. إن نعمة الأصدقاء ونعمة الحب ونعمة الضحك كذلك. دعني أخبرك سرا: هل تعلم أن مهارة التدوين بإمكانها أن تكون منقذة لعلاقاتك أيضا؟ نعم، صدقني. وهناك 6 أشياء أنصحك بتدوينها باستمرار. أولا، الأمور التي تتعلق بالنزاهة، كالاتفاقات التي تعتمد فيها على أمانة أحد ما بشكل أساسي. ثانيا، الأشياء التي من الممكن أن تخونك فيها ذاكرتك، كالوعود التي تقطعها على نفسك للناس، وكذلك الأفكار التي تطرأ على بالك عندما تغضب من أحدهم. فالكتابة هنا تجنبك أن تقول شيئا جارحا في وقت الغضب. كما عليك أن تدون جدول أعمالك واجتماعاتك، بالإضافة إلى أهدافك الشخصية وتلك التي تضعها من أجل فريقك بالكامل. وأخيرا، تدوين امتنانك للآخرين وتقديمه لهم على شكل رسالة. أما بالنسبة للناحية المادية فلك عندي نصيحة أخرى. اقتباس: نحن جميعا نقضي الكثير من الوقت في دراسة أفضل طريقة لاستثمار أموالنا، وللأسف هناك القليل من الاهتمام يوجه إلى الطريقة التي نستثمر بها أهم سلعة لا بديل لها، وهي وقتنا. الفصل الثالث: لا تفكر في جمع المال، بل فكر في القيمة التي تضيفها، وعندها تأتي الأمور تلقائياً. إن المال مهم جدا، لا يمكن لأحد أن ينكر ذلك، ولكنه في الوقت نفسه أداة ووسيلة، والقلق المستمر بشأنه أمر خاطئ. لذلك توقف عن التفكير في جمع الأموال وابدأ في التفكير في القيمة التي تريد إضافتها إلى حياة الآخرين، وستأتي الأموال حينها من تلقاء نفسها. فنحن نعيش في عصر يعرف فيه الناس سعر كل شيء، ولكنهم ليسوا واعين بقيمة الأشياء. فالسعر هو ما تدفعه من مال مقابل شيء ما، والقيمة هي ما يعنيه هذا الشيء بالنسبة لك، وشتان ما بين الاثنين. وفي طريق السعي نحو إضافة القيمة يمكنك اتباع طريقة بسيطة جدا بأن تعيش يومك العادي وتنتظر حدوث شيء سيء. وعندها فكر كيف يمكن أن تجنب الآخرين الوقوع في نفس هذه المشكلة.
وبالحديث عن الاستثمار، فإنني أنصح بالاستثمار في 3 مجالات. أولها الإنفاق على الأشياء التي نشتريها، وهذا أمر جيد ما دمت تستطيع السيطرة عليه وتمتلك ما تشتريه دون أن تجعله يمتلكك. وثانيها هو الإنفاق على شراء الأوراق المالية، وهو مهم لتأمين مستقبلك. وأخيرا شراء الذكريات، وهو أمر يغفل عنه الناس عادة، ولكن الذكريات الجيدة تغذي روحك وتظل كنزا تحمله في ذاكرتك مع تقدم العمر. وعلى الجانب الآخر فإنني أدعوك إلى تجنب الديون قدر المستطاع، وألا تلجأ إليها إلا في القليل من الحالات الملحة فقط، كمساعدتك على شراء عقار أو شيء سترتفع قيمته مع الوقت، أو تساعدك في حالات الطوارئ الحرجة. وباستخدام هذه الأساسيات يمكنك الآن أن تبدأ خطة بناء ثروتك الخاصة بناء على 4 مبادئ أساسية. أولها أن تنفق أقل مما تجني، وثانيها أن تتجنب الاقتراض، والثالثة أن تعيش وفقا لميزانية، ولكن تأكد أنك تفهم دائما مصادر دخلك وإنفاقك، وأخيرا أن تدخر وتستثمر بشكل منتظم. في النهاية موضوع المال ليس معقدا، ولكنه يحتاج إلى مستوى عال من إدارة الذات. إن كنت تمتلك المعرفة اليوم فقم باستغلالها بدلا من الندم على معرفة كانت لديك في الماضي وضيعتها. وانتبه إلى التفاصيل الصغيرة في عملك، لأنها تصنع الفرق بينك وبين منافسيك. وتأكد أنك تعي أهمية وقتك وتديره بالطريقة الأمثل، فهو سلعتك الأثمن التي عليك ألا تتساهل في تضييعها. وسيساعدك على ذلك امتلاك قائمة مهام يومية تحتوي على ما يقارب 5 إلى 15 مهمة تقوم بها وتحميها بكل طاقتك من المشتتات. لذا أعد ضبط إعدادات استعدادك للعمل بجد، بالإضافة إلى التعليم المستمر. وهذا هو فحوى نصيحتي الآتية. الفصل الرابع: التعلم المستمر مفتاح لاستمرارية التقدم في الطريق نحو النجاح. يتطلب النجاح على أرض الواقع الكثير من العمل الشاق والتعلم المستمر، إذ إن المعرفة هي مفتاح النجاح. لهذا قم بإعداد قائمة القراءة الخاصة بك، وألزم نفسك بتحديثها بشكل دوري. عندما بدأت سعيي الشخصي نحو النجاح كانت هذه الكتب جزءا من قائمة القراءة الخاصة بي: كتاب فكر وازدد ثراء لنابليون هيل، وكتاب قوة التفكير الإيجابي لنورمان بيل، وكتاب خطوات عظيمة لتوني روبنز، وغيرها. وسواء أعجبتك هذه القائمة أم لا، فإن من المهم أن تمتلك قائمتك الخاصة بأسرع وقت لتبدأ بتشييد قاعدة معرفية متينة. ومن أهم الأشياء التي تسرع الوصول إلى النجاح التركيز على عمل شيء واحد في نطاق قوتك. ونطاق القوة الخاص هو المجال الذي تستطيع أن تكون فيه منتجا ومستمتعا في الوقت ذاته، وهو الذي يوصلك إلى الإتقان وبالتالي إلى التميز. وتذكر أن النجاح نمط يمكن رصده واتباعه وتكراره. وابدأ الآن دون انتظار الظرف المثالي، فالمماطلة هي بداية الطريق نحو الفشل. اقتباس: ما الأشياء التي تفتخر بها بشكل يومي؟ فكر في كل الأشخاص الذين يجعلون هذا الإنجاز ممكنا، وكن على وعي بمساهماتهم المهمة، واستغل كل يوم تعيشه بوصفه فرصة لتقول لهم شكرا. فكرة بارزة من الكتاب: قد يغير يوم ما كل شيء يأتي بعده، فإذا عدت إلى ماضيك مسترجعا الأيام الحاسمة التي جعلتك في المكان الذي أنت فيه الآن، فلعلك تتذكر يوم زفافك أو يوم تخرجك أو اليوم الذي بدأت فيه حياة مهنية جديدة إلى آخره. إن بعض هذه الأيام الحاسمة يحدث ببساطة، والبعض الآخر نخطط له ونعمل من أجله سنوات عديدة. وفي مجتمعنا نطلق على اليوم الذي لا يحدث فيه أي شيء حاسم يوما عاديا. ومع ذلك من المهم أن نلاحظ أنه إذا كنت تسلك المسار الصحيح
وتسعى خلف الهدف المناسب، تكون هذه الأيام العادية مهمة جدا. الخاتمة. إذن دعني ألخص لك قواعد الحياة الأمثل إن أمكن القول. إن أردت السعادة فعليك بامتلاك شيء تفعله، وشخص تحبه، وأمر تتطلع إليه. وتذكر أن كل ما حولك يستحق منك تقديرا وامتنانا، فذلك يعد من أهم العادات التي تؤثر على جودة حياتك. لذا اترك هم جمع المال جانبا، وفكر في القيمة التي تضيفها، وعندها تأتي الأموال تلقائيا. فقط اسعى لما تريده ببذل بعض من الجهد والتعلم المستمر، فهذا هو مفتاح النجاح. إذ إن النجاح بناء يحتاج إلى وقت وجهد واستمرارية. ربما تكون هذه النصائح قد شكلت لديك وعيا ما، أو تركت لديك انطباعا مميزا، أو ألهمتك لتبدأ بتغيير شيء ما نحو الأفضل. هذه هي البداية فقط. انطلق الآن لتجعل لها نهاية مميزة تليق بك.